يا صباح العسل، يا صباح الخير على عيونكم يا احلى مشاركين، يا احلى متابعين في الدنيا. يا رب يجعل ايامكم كلها خير، يا رب يجعل ايامكم كلها هنا وسعادة يا رب. جمعة مباركة علينا وعليكم يا رب. النهاردة هنشارك مع بعض روتين كده يوم الجمعة، روتين خفيف نعمل غدا وقلت اوريكم كده سوق يوم الجمعة بيبقى قدامي في خميس مشيط. ده يا جماعة سوق، زي ما قلت لكم قبل كده، سوق بيبقى بيجي كل يوم الجمعة ويفضل لحد السبت. هو أصلا المفروض بيبقى يوم السبت، بس بيجوا من قبله بيوم كده وبيبقى الجمعة والسبت دوت. بيبيعوا فيه بط وحمام وفراخ بلدي وديوك رومي وحاجة، يعني طيور بتبقى صاحية. فكل الناس بتيجي تشتري بقى منه. فانا ان شاء الله ناويه ان انا اجيب حمام ونعمله مع بعض. بس انا مش عارفه، يعني محل هما بيدوهولي صاحي فانا ما جربتش ان انا اذبح حمام قبل كده، او انضفه، او ما بالكم ان انا عادي ممكن انضفه، بس اذبحه دي ما اقدرش ان انا اعملها الصراحه. فهنشوف اي حد يذبحه لنا، وعلشان ايه عايزه اعمل انا الحمام، وهقول لكم على طريقه حلوه قوي له، طريقه مصريه جميله. طبعا قلنا النهارده نعمل بقى ايه، كفتة الحاتي الجميلة اللي بتبقى كده في المحلات، اللي بتبقى الهشة الطرية. فهنعملها مع بعض النهارده وهنشارك معاكم بيها زي ما انتوا شايفين. جبت بصلتين كبار، عندي نص كيلو لحمة مفرومة. جبت بصلتين كبار وهفرمهم في الكبة فرم ناعم، وفص توم واحد عشان احنا بس ايه بنتعب من التوم، وهنفرمهم فرم ناعم. وبعدين هاخد المية بتاعتهم، يعني هجيب مصفى كده واحط التفل اللي انا فرمته دوت والثوم، واقعد اصفي فيه، احط عليه شويه ملح واقعد اصفي فيه لحد ما ينزل ميته ايه في طبق، ويبقى عندي التفل ناشف تماما من الميه. احنا علشان خاطر نلاقي الكفتة طرية وما تبقاش ناشفة معانا قوي، منكترش البصل. يعني في ناس بتحط بصل كتير في قلب الكفتة وبتقول ان الكفتة بتبقى ايه ناشفة معاه. هو برضك يعني خير الامور الوسط. احنا المفروض نحط بصلتين كبار على نص الكيلو لحمة، او 3 بصلات متوسطين على نص كيلو لحمة. ما نحطش بقى يجي نص كيلو لحمة على نص كيلو بصل، يعني كده بقى هتبقى ناشفة منك. وهنحط حاجات برضو هتخليها هشة وطرية، هنشوف مع بعض دلوقتي. طبعا حطينا في الكبة الكلام ده كله. نسيت اقول لكم زي كل مره، لو اول مره تشوف قناتي ممكن فضلا وليست امرا انك تشترك في القناه او تشتركي في القناه، وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. محتاجه دعمكم، ومحتاجه ان القناه تقوم بيكم، ومحتاجه كلامكم وتشجيعكم الجميل. لو بتشاهدوني من اي مكان في الدنيا، محتاجه احس بتفاعلكم. والف الف شكر للناس اللي بتشوفني، والف الف شكر للناس اللي بتحط لي لايك، والف مليون شكر للناس اللي اشتركت في القناة بتاعتي. ما تحرمش منكم ابدا. انا كده بحس ان انا بعمل حاجة، وبحس ان انتم بتقدروني، ربنا يجازيكم كل خير يا رب. طبعا هنشوف مع بعض احنا هنعمل الكفتة ازاي. طبعا انا بفرم هنا البصل في الكبة، هنفرمه ناعم. عايزه اقول لكم يا جماعه، والله لو عملتوا طريقه الكفته ديت زي ما انا بعملها كده، سهله وبسيطه ومش هتكلفكم حاجه، ونضيفه وجميله، وزي كفته الحاتي بالظبط، تبقى طريه وجميله. وزي كفتة الحاتي كمان لو عايزينها تاخد طعم الفحم طبعا بنطفي فحمة فيها، بس انا ما طفيتش فحمة فيها لان ما كانش عندي فحم. فطبعا ايه هنشوف مع بعض دلوقتي. هنا بقى يا جماعة خدنا طبعا البصل بنصفيه اهوت. بس مش عارفة انا ما عملش بالمصفى ليه. آه، فبعمله بايدي. فالمهم ايه، خدناه هنصفيه وهننزل كل المية اللي فيه والسوائل اللي فيه.
وهنخلي التفل على جنب عشان هنحطه للحم. المهم ايه بقى يا جماعة، احنا طبعا مش هنرمي نص البصلة اللي فاضت دي. طبعا هقطعها وهنعمل معاها مع بعض رز المندي. بس انا بعمله كده بطريقة مختلفة بالبهارات بتاعة المندي. الرز الاصفر الجميل بتاعهم هنا، اللي هو المفروض ان هو بيتحط، الخلطة دي بتتحط على الفراخ وبتتحط على الرز كده، والرز ينزل قصدي الفراخ تنزل اللي فيها على الرز. بس انا بعمل بطريقه مختلفه، بحط خلطه بهارات المندي دي في التشويحه كده على الرز من غير ما يبقى، عشان ما عنديش فراخ طبعا. آه، انا اقطع بقى البصلايه هنا عشان نعمل الرز. هنبقى غاسلين بقى ايه الرز اللي هو البسمتي بتاع الكبسه ده. آه، وهننزلها في شويه زيت تتحمص تدبل كده بس، وبعدين هننزل عليها بالبهارات الصحيحة اللي هي ورق الغار والهيل اللي هو الحبهان والمسمار اللي هو القرنفل، والفلفل الاسود الحب، وبهارات المندي والقرفة العيدان، وهنديها تشويحة هنا بقى ايه نزلنا بتفل البصل، وحطينا ايه ملح عليه، والميه بتاعت البصل هنحط فيها بابريكا ومعلقه صلصه وشويه وحبه 7 بهارات وشويه ملح صغيرين وشويه زيت، وهنقلبهم مع بعض، ودي اللي هنصبع بيها الكفته. طبعا حطيت هنا بحط الملح وفلفل والسبع بهارات وتفل البصل فقط لا غير. ما بحبش ان احط توابل كتير وبهارات كتير في قلب الكفته عشان طعم الكفته ما يروحش، وكده بيبقى طعمها تحفه يا جماعه، وجربوها على ضمانتي وان شاء الله هتعجبكم. طبعا هنقلب كل الكلام الحلو ده في بعضه لحد ما اللحمة تحت ايدك كده من كتر التجانس تطلع خيوط، يعني عشان ايه اللي هي تفتل كده صغيرة علشان ما تفكش منك. انا حطيت بقى ايه اختياري هنا توم باودر. طبعا هنقعد نقلب وهحط شويه بقى ايه بيكنج باودر لحد ما تطلع علشان انا حمصت بقى البصل لحد ما دبل كده مع البهارات اللي انا قلت لكم عليها، وبعدين نزلت بالرز وحطيت العقد بتاعه وشويه الملح، وهغطي بقى ايه عليه لحد ما يستوي. هنقعد بقى هنصبع الكفتة. هنجيب اي حاجة بقى مثلا سيخ، اي عيدان خشب، اي حاجة تصبعي عليها. هتبلي ايدك الاول وبعدين هتصبعي الكفتة كده زي الحاتي، وبعدين هترصيها بقى في قلب الصينية. انا حطيت في الصينية ديت ورق حراري علشان خاطر ما تلزقش في قلب الصينية، لان الصينيه دي عندي متبهدله. وهتنزل بقى كل اللي فيها وكده بحطها في قلب الورقه دي. طبعا لقيت الصينيه ديت صغيره على كميه اللحمه، فهجيب الصينيه بتاعه الفرن ذات نفسها هفرشها بالورق الفويل وهرص فيها اللحمه الكفته. بنصبحها بقى. بصوا شكل بتاعت الحاتي انا عندي اللي هو بتاع المسن ده ما بستعملوش، ف فهصبع عليه يعني بيخلي الكفته هشه. انا قلت لكم طبعا يا جماعه ان انا حطيت بيكنج باودر، ده بقى السر اللي بيخلي الكفته تبقى هشه وطريه. ولو في نشا برضو حطي، يعني لو في نشا هتخليها طريه شويه. المهم حطيتها في الصينيه الكبيره زي ما انتوا شايفين، وهنبتدي بقى ايه نصبع.
ونبل ايدنا بالخلطة المية البصل اللي احنا عملناها، وايه ونبل الكفتة بيها كده، عشان احنا لو حطينا مية البصل دي هتخلي الكفتة تفك. لو حطيناها، لو سبناها ما فصلناش المية عن التفل، هتخلي الكفتة تفك. فده السر ايه كفتة الحاتي. طبعا في ناس بتحب بقى ايه تبشر مع اللحمة ليه خروف، او دهن عادي بتاع عجالي يعني. هي اللحمة جايباها فيها كمية دهن شوية. هي الكفتة كده بتحتاج الدهون تبقى فيها كتير شوية. في ناس بتحب تحط الدهن الضاني علشان يديها ريحة ال اللي هي الكفتة بتاعت الخروف. فأنا عادي مش فارقة معايا يعني. انا بحبها اللي هي بتاعه الخروف، وبحبها برضو ايه اللي هي العجالي. بس انا ما عنديش متوفر الدهن الضاني، فجبتها فيها دهن وخلاص من السوبر ماركت. فبعملها زي ما انتوا شايفين لحد ما عملت الكميه. بصوا الكميه ما شاء الله، نص كيلو عمل قد ايه. كتير. وبحب الاكله دي جدا، بتبقى خفيفه مع الرز البسمتي ده، بتبقى خفيفه وجميله بالطحينه كده، مش قادره اقول لكم. وبتبقى سهله، مش عارفه، ما احس ان هي ما بتاخدش مني وقت ولا بتاخد مني مجهود. طبعا بعد ما هنصبعها هندخلها في التلاجة تتشمع، لازم تتشمع يا جماعه علشان تمسك نفسها شويه. لانها من مطرح العجن وكده بتبقى سخنه. لازم تتشمع عشان تمسك نفسها. وبعدين بقى ايه هندخلها الفرن. اسويها من تحت ومن فوق، على درجة حرارة 200 وحاجة. هتبقى معانا زي العسل. بصوا يا جماعه لون الكفته ما شاء الله ما شاء الله بجد، كانت قلبة الدنيا وريحتها جميله. عارفين بقى بعد ما تستوي وكده، تطفوا فيها فحمه وتكتموها، هتبقى جميلة كأنك جايباها من الحاتي مشوية على الفحم، بتبقى في منتهى الجمال يعني. هنا الرز خلاص استوى. الرز ده بحبه قوي بخلطة المندي، بيبقى طعمه في منتهى الجمال. انا عامة بحب الرز البسمتي اصلا. بص الرز مفلفل ما شاء الله وجميل. بحب احط بقى فيه قرن فلفل اخضر كده. وهنا خلاص الكفتة بقى ايه قلبتها على الوش التاني، علشان هي كانت احمرت من على الوش، بتقلب من على الوش التاني. ما بتاخدش حاجة، هي دوبك 15 دقيقة وبتطفي عليها يعني. محتاجة يا جماعة تشجيعكم، ومحتاجة ان انتوا تقولوا لي رأيكم في اللي انا بعمله. محتاجة دعمكم، الله يخليكم. طلعنا بقى الكفتة، هوريكم دلوقتي هي قد ايه طرية ومنفوخة وجميلة وهشة من جوه. كانت جميلة جميلة يا جماعة بجد. طعمها كده جميل، ما تفرقوش والله عن بتاعة الحاتي. وبلدي دي نضيفة، وانتي ضمناها وعاملاها بايدك في البيت، وفرحتي عيالك وفرحتي اهل بيتك بحاجة انتي عاملاها من ايدك. اتمنى ان الفيديو بتاعي يكون عجبكم، ولو بذرة بسيطة طلعت استفدت منه بحاجة، بفكرة جديدة، بطريقة جديدة. اتمنى ان انا اكون افدتكم بحاجة وشجعتكم ان انتوا تعملوا اكلة محتارين فيها مثلا. واشكركم على مشاهداتكم ومتابعتكم. ما تحرمش منكم يا اغلى ناس. ومحتاجة دعمكم اكتر، ومحتاجة ان انتم تقفوا جنبي، ربنا يخليكم. ما تحرمش منكم، واستنوني في جولة جديدة ومفاجأة. الجولة الجديدة هتبقى مفاجأة ان شاء الله، استنوها. مفاجأة. جولة جديدة. مش عايزة احرقها، بس ان شاء الله
جولة هتبقى سفرية كده. هاخدكم معايا فيها، هتتبسطوا فيها واعرفكم بحاجات ومغامرات جديدة. تبصوا هنا يا جماعة الكفتة كانت عاملة ازاي من جوه، طريقة انا مكنتش بس قادرة اتكي عليها كتير عشان كانت سخنة جدا. كنتش قادرة امسكها اصلا، وطعمها كان في منتهى الجمال. يا جماعة جربوها، هتعجبكم جدا جدا. مع ألف سلامة، أشوفكم إن شاء الله في الجولة الجديدة. مستنياكم تشاركوني بأقوالكم الجميلة. مع ألف سلامة يا أحلى متابعين.